سلام البنات، كي راكم؟ ça va؟ راكم غاية؟ راكم ناشطين؟ صحتكم راهي مليحه؟ البنات، راني في التخمواي، راني هاوده لمدينة جديدة باش نوري لكم كاع راه كاين جديد. ما تنسوش اشتركوا في القناة باش يوصلكم جديد، خلونا j'aime ونقول لكم مشاهده ممتعه. ماشي كاع 150. البنات، جلابات شابين، هنا راهم يديروا 150 الف، même هادو اللي راهم الفوق كاع، وريهم كاع les modèles اللي راهم عندك. شوفوا البنات، كاع هاد les modèles اللي راهم هنا راهم يديروا 150 الف. عندك غير جلاليب بدعيات؟ لا، غير جلاليب، d'accord. شابين les modèles. شوفوا هذيك الشابه، ال dessin تاعك شباب، هذيك تاعي شابه. شوفوا البنات، هاد الزرقاء شحال شابه. شوف هادي راهي دير 150، راهم يديروا 150 الف البنات. شوفوا هادي، زيدوا نتمشوا في مدينة جديدة. البنات، راه كاين بدعيات من كل نوع، من كل موديل، من كل لون، من كل taille، كاع كاينين. اللي قمتي تجي parce que كل وحده و le goût تاعها، وكل وحده شا تبغي، وكل وحده شا تبغي تشري، surtout في les couleurs. كيما راكم تشوفوا هنايا رانا نحوسوا في مدينة جديدة، قلت نوري لكم presque كاع les magasins شرح عندهم. ما قديش ندخل في كاع الحوانيت، impossible، parce que مدينة جديدة ديريها في شهر وما تكمليهاش. donc هنايا كيما راكم تشوفوا كاين بيجامات، كاين بدعيات، تحوسي عليها في مدينة جديدة تلقيها. البنات، هنا رانا en face ال parking تاع مدينة جديدة. هنا تلقوا هذا الحانوت عنده كاع القش تاع نسا. غادي نوري لكم كاع شا كاين. والبنات، كاين les manteaux. شحال لكم كيما هادو؟ ما هادو انا ديرهم 2000 كاع. 200 mille، هادو كاع 200 mille. البنات، شوف. عندي survêt ثاني. واه. بونطالون تاع بيهم سراويلهم؟ واه. كاين les sweats واحد. d'accord، كيما بيهم سراويلهم شحال؟ 2000. 200 mille ثاني، الله يبارك. وهادو les manteaux ثاني كيف كيف؟ كاع هادو كاع درتهم. كاع 200 mille. شوفوا البنات كشابين، هادو كاع راهم 200 mille، راهم solde. شوف ثاني هاد l'ensemble هكا شحال هذا؟ هذا 2500. هذا 2500، الله يبارك. فيه les couleurs؟ اه. فيه 250 mille البنات هذا. شوف كاين ثاني عنده سراويل تاع الجين. هنا ثاني كاين les jeans البنات، شوف عنده كاع les modèles تاع les jeans. كيما هكا شحال؟ هذاك ساموراي يدير 2800. 2800، 2800 البنات هذا. سي كل واحد وسمته. هذا 2800، هذا با تليفون ثاني يدير 2900. كاين هذا 3000، هذا شباب بزاف هذا وهذا. هذا baggy، هذا baggy. 300 الف البنات، شوف. ثاني كاع موديل. الله يبارك، شبابه. voilà هاش عندها البنات. كيما قلت لكم هنا عند الدخلة تاع ال parking هذا تاع مدينة جديدة. الله يحفظك اخي، بارك الله فيك. البنات، هنا رانا عند ال parking تاع مدينة جديدة. هنايا رانا عند خونا. اسبانيا. اسبانيا، الله يبارك، الله يخليك. قول لي غير اللي راه دروك tendance، اللي راهم يشرو بزاف. هادو شحال راهم يديروا هاك؟ هاكا راهم دايرين 180 بيهم بلا bague. هادو c'est de l'acier inoxydable؟ لا، في ال qualité في ال or. qualité في ال or، الله يبارك. من l'acier. شوفوا كي شابين البنات، هادو راهم يديروا 180 البنات، شوف. كاين ناقش هما شابين ثاني tendance soufflé. الله يبارك، شابين هادوك. هكا شحال؟ 80. 80 الف البنات. شوفوا les bracelets ثاني هادو شحال شابين. بيبي. كاين les parures. هادو c'est les parures، كل وحده وسمتها، قول لي. كلها وسمتها. الله يبارك. مرحبا بك. سلمك، الله يحفظك. وهنايا les bracelets اللي راهم كاينين ثاني، كاين كاع les modèles. هادو demandés بزاف. هادو هكا شحال؟ 100 mille في الاصل. 100 mille، d'accord. شوفوا هذا ثاني شحال شباب. راه عنده كاع les modèles تاع les bracelets البنات. شوف ان شاء الله. 68 اصل تيفاني. هادو تاني سناسل تاني البنات، كل وحده وسومتها. قول لي. بين 80، 90. ان شاء الله. وهنايا الحزامات؟ الزامات هادو كاع 160. 160. واو، هادي تاع coupe مليون. هادو 160 البنات، شوفوا كي شابين، 160 الف. qualité بال XD. اسمها qualité XD. XD. هذه الصادي ما تكحالش، ما تكحالش. شوفوا هادو هنايا اللي بالخيط راهم يديروا 100,000. هادو البنات راهم يديروا 100,000. شوف، وهادو قلت لي 160، 160. عندها ثاني كاين خواتم، شوف خواتم كاع les modèles راهم كاينين. ماذا حط هذوك يجي؟ خواتم تاني راه عنده تاني. هاد les bracelets كيما هكا، شحال دير هاد la paire؟ وين هو؟ هادي. 3 pièces هذيك من هكا. هكا. دايرة 320 خلاص. 120، l'acier inoxydable. هذا ما تكحالش البنات، انا شريت عليه ما يكحالوش صوالح. سبيكا هكا 260، deux pièces خلاص. كاين palmier، كاين. ان شاء الله، الله يعطيك الصحة أخي. صحة. بارك الله فيك. البنات هنا رانا في جهة تاع الصبابيط. شوفوا هذوك الشابين البنات، شوفوا هكا. شحال الله يخليك؟ 120 البنات. شوفوا شحال هذا، 120 ألف البنات. هذا الثاني كيف كيف؟ هذوك تما غير 120. يعني كاين هادو من 160، كاين 180. هادو 120. كاين هادو هكا تاني. شوف شوف هذا شحال شباب، شوف هاد le modèle شحال شباب البنات. عندك شحال من موديل. شوفوا هذا الثاني هكا شحال؟ 160، 160. 160، هذا 160 البنات ها. كاين هذا 180. وراهم هادو. هذا 180، اللي حداه 150. قلت لي هادو شحال هنا؟ هذاك 180. هادو واللي حداه 180. واللي حداه تاع talon 150. هادو 150. هنا الثاني راه عنده شناقل. هادو هادو. هنا هادو 100,000. هادو- مقاسة 100,000، هذا خاصة 150. شحال هكا؟ 100,000. 100,000، هادو 100,000 البنات، شوف. كاين هكذا عندها 120. les couleurs. كاين هذا 120. 120. كاين هادو من 120. وهكا كيما هادو؟ هادوك 120. 120، هادو 120. كاين هكا 150. هادو 150 الف البنات، شوف. كاين les Adidas ثاني. وراهم كاين هاد les Adidas كيما راكم تشوفوا، هكا شحال؟ 150. 150، شابين بزاف، شوف. كاين فيهم fillette، la femme. هذا؟ فيهم fillette، فيهم la femme. هادي ثاني 150. واقع 150، اديداس كاع 150. شوفك شابين البنات، حنا رانا عند marché الحوت. شوفك شابين، 150 البنات، شوف. وعنده les modèles، مازال ما حطش، راه عادي كاين يحط. les modèles. كاين les modèles. شوفوا عنده les mocassins، عنده الشناقل، عنده صبابيط talon، عنده كل شيء. شوف ان شاء الله. شحال كاين. عندك les modèles واحد اخرين؟ كاينين. كاينين. كاينين les modèles. الله يحفظك. أمين، بارك مرحبا الله بك. فيك، سلمك، صحيت. البنات كاين ثاني هاد le modèle، هذا ثاني 150 كيف كيف. كاين هكا ثاني. شوفوا شوف هذا شباب بزاف هذه، هاي هذا تاع الصغار. شوف شوفوا البنات، هذه تاع الصغار، هذه ثاني 150. عنده les pointures، عنده les modèles، عنده les couleurs. شوف كاين هذا الموديل، كاين هذا، كاين هذا. هنا البنات رانا غير في جهة تاع الصبابيط، هنايا عند ال marché تاع الحوت. هنا تلقاو غير الصبابيط، تلقاو les Adidas. هنايا جهة قلت لكم غير تاع الصبابيط. Normalement ما نعرفك صاحبي، شكون انت؟ ثاني كاين كاع les modèles تاع les Adidas تاع الصغار. شوف الشابين هادو، هكا شحال يخليك؟ 150. 150. وانت هذه موديل جديد. شباب بزاف، 150 الف البنات هذا. كاين هذا ثاني، شوفوا شحال شباب، هكا شحال؟ 150. ثاني 150، هذا 150 البنات ثاني. هنا رانا عند ال marché تاع الحوت. شوفوا ثاني هذا، هنا راه عنده les modèles، الله يبارك. عندك تاع الكبار وتاع الصغار؟ اه. ما شاء الله، الله يحفظك، بارك الله فيك. شوف هنا ثاني كاين شناقل، كاين تاع الصغار، كاين تاع الكبار. برشي جا. كاع شوفوا البنات، كاع هادو 150. نوريكم les modèles parce que راه عنده بزاف les modèles، les couleurs، les pointures، تاع الصغار، تاع الكبار. شوف هادي 100. الله يحفظك. البنات، هنا مازال راني في مدينة جديدة، راني في جهة تاع معين. بغيت نوريكم شرا كاين. شوفوا البنات، الباصة هادو راهم 25 000. هاد le plat راه يدير 45,000، هذا 25,000. Les bols، شوفوا البنات، les bols هادو راهم 25,000. شوف شابين les bols. كاين طباصة هادو تاني، شوفوا، 25 000 على حساب le bol. كاين هادو الصغار 25، وكاين هادو شوية كبار عليهم راهم يديروا 30,000. هذا تقدري ديري كاع service. شوفي هذا الصغير عليهم تاني يدير 20,000. كاين هذا هاك راه يدير 60,000. كاين اللي كبار عليهم راهم ملهيه. شوفوا البنات، كاين شوية كبار عليهم 50,000، والاخر راه يدير 90,000. كاين هادو في ال vert، شوف شابين هادو، 25، هذا 25 000، 15 000. شوفوا هادو les bols تاني، هادو 25,000، هادو les bols. حسان. 5 000. حسان. هاكا شحال؟ عليك 20 000. 20 000، هادو 20 000 البنات. شوفوا كاين هاد الطباصة تاني 25، كاين الكبار، كاين الصغار، كل حاجة وسمتها. كاين تاني هادو les bols هكا وراه شابين هادو. وهادو شحال هنا وراه؟ 15 000، هادو 15 000 البنات. شوف شحال شابين، 15 000. عنده تاني الكيسان، كاع les modèles تاع الكيسان. شحال ولا كل واحد سمته؟ كل واحد سمته، 25 000، هذوك 20 000. هادو راهم يديروا 20 000. هنا ثاني شوفوا كاين هاد الفرشيطات، كاين المغارف، كل حاجة سمتها البنات. شوفوا شوفوا هاكا شحال؟ هذوك 40. 40. 10,000 الحاجة، 10 000، واو. كان هذا فيديو تاع اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم. نقول لكم تهلاو في روحكم.